السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أيها الأصدقاء الأعزاء، أيها الأحباب، مرحبا بكم في فيديو جديد بخصوص آلة لا سي ان سي. آلة لا سي ان سي، هذا المشروع كنت بديته تقريبا هذه شهور، تقريبا واحد الفو كونتي واحد أربع شهور ولا 5 شهور، صراحة ما حسبتش، ولكن خدا الوقت بزاف، لأن انتم عارفين آلة لا سي ان سي واحد الآلة اللي شويه معقده. والتعقيد ديالها، الصعوبات ديالها هي لا بريسيزيون، هي لا باراليليزم. خصك تجيب داك الشيء مضبوط جدا جدا، وخصوصا اذا كان عندك الالات باش كتخدم، باش كتقطع الحديد، باش كتصاوب هاد التقابي وهاد الشيء، تيكونوا يعني تقريبا يدويه، تقريبا اكثر من 50%، يعني تتلقى واحد الصعوبة في الصنع ديالها. هذا الفيديو هذا اليوم بخصوص هذا السبندل او آلة الحفر. كانت عندي هذه في الآلة القديمة اللي صوبت بالالومنيوم، لا سي ان سي صغيرة الحجم، اللي كانت هي التجربة ديالي الأولى، وراكم شفتوها في الفيديوهات. استعملت هذه الآلة هذه. من قبل كنت كنستعمل واحد الحفارة ميني بيرسوس صغيرة، ولكن غير كافية بالنسبة للأشغال اللي هي شوية تتطلب شوية ديال القوة، شوية ديال لابويسونس. من بعد خديت هذه، ولو أنها كبيرة الحجم بالنسبة لهذيك الآلة، ولكن خدمات صراحة. هاد لا سي ان سي هذه اللي صوبت مؤخرا، اللي هي هذه، استعملت فيها هاد الحفارة او الديفونسوز ماكيتا، لا مارك ماكيتا. الوغ غادي نهضر شويه على الفرق ما بيناتهم، باش تكون فائده للدراري اللي تلونساو في هذا المشروع هذا، تعرف اش من حفاره غادي تستعمل، يعني اش من سبيندل غادي تستعمل بالنسبه لا سي ان سي ديالك. طبعا مساله تتلعب على القوه وعلى لي فريز اللي غادي يركبوا فيها، يعني الميشات وداكشي اللي ديامتر ديالهم، فهذا هما جوج ديال النقط المهمين. اذا هنا غادي ندير واحد الكومباريزون ما بيناتهم باش يبان الفرق. الوغ انا في الاول، في بدء الامر، يعني في هذه الاله هذه استعملت ماكيتا كما كتشوفوا، هي الحجم ديالها يعني تقريبا قد القبطه ديال اليد، لانها هي اصلها ميني ديفونسوز. هذه يمكن هي الصغيره ديال لي ديفونسوز، تشتغل يدويا، تتصاوبوا بها دوك الديكورات، دوك الحواف، يعني راه عارفين النجاره، عارفين الخدمه ديالها، وهادو هما لي زاكسيسوار اللي تيكونوا معاها. وهذا لو كيد ديالها به كتقيده هنايا، ولو كيما شفتوا لا فريز كتكون هنا في الوسط، وهنا بيان سور راه كتريقل لو نيفو ديالها، يعني لا هوتور ديال الحفير شحال. بالنسبه لا بويسونس ديالهم، يعني ديال هاد ماكيطه هادي، اللي هو هذا عندها 530 واط اللي هي هذه. بالنسبه لهاد لا مارك هذه، سيت اون مارك المون، ها السميه ديالها سباركي. لا بويسونس ديالها 710 واط، 710 ديال لي واط. ملي كنهضروا على هاد لا بويسونس، على هاد العدد هذا، سي لا كونسوماسيون الكتريك، ولكن في نفس الوقت لان الانرجي الكتريك اللي توتالمون، يعني تقريبا الا بغينا نحسبوا لي بيرت، يعني توتالمون اللي ترانسفورمي اون انرجي ميكانيك، يعني اون سيبوزون بان لي بيرت ضعافين. ملي تكون اون بيرسوز ولا حفاره ولا اي اله كتكون دو مارك، كيكونوا لي بيرت تيكونوا قلال. دونك حنا غنفترضوا بان 710 ديال لي واط او 530 ديال لي واط اللي توتالمون ترانسفورمي اون انرجي ميكانيك، تحولت لواحد الحركه ميكانيكيه. اذا هاد الحفاره اجهد من هذه. هذه الميزه الاولى بالنسبه لهاد الحفاره هذه. الميزه الثانيه هي هاد التقبه هذه، يعني لو لوجمون ديال لي فريز هنايا هذه. دونك هنايا هاد الشركه هذه تتعطي معها جوج ديال لي ادابتاتور. دونك واحد ديال
prêt à recevoir des fraises ديال 6 ملم، يعني 6 ملم بالحساب، وواحد باش يدخلوا فيه لي فريز ديال 8 ديال الملم، 8 ديال الملم. يعني عندك دو شوا. بالنسبه للماكيطه، عندها تقبه ديال تقبه عاطين معها واحد لا فريز ايشانتيون اللي هي هذه، فيها 6 فاصلة avec des virgules، يعني بالفاصلة، يعني كيما شفتوا 6.6.5، يعني 6.5. يعني هاد لابواط هادي باغازار يعني كنت شريتها صراحة، ما كانتش عندي ماكيطة وشريتها على ود هذه الكبيره ديال 710 واط، ولكن منين عبرتهم لقيتهم فعلا فيهم 6.5 وما خدمتهمش. يعني اضطريت على ان هاد لافريز نبردها باش نرجعها ل 6 ملم باش تدخل باش نخدم بها هنايا، لان لا فورم ديالها كنت محتاجه. يعني هذا هو لانكونفينيون ديال هذه، خاصك لي فريز ديالها وماشي دائما غادي تلقى دي فريز بهاد الديامتر اللي هو 6.5، لان الاغلبيه كاينين 6 باغ اكزومبل. مثلا هاد لي فريز اللي هما بروفيسيونيل، هادو راه مازال هي ديال الخشب. شوف هادو لي بروفيسيونيل، يعني بروفيسيونيل هادو ها كيما شفتوا، ها المعطيات ديالهم هاتي نشوفوهم هكذا. الوغ 2 ملم فوا 6 فوا 12، هنا ديال 2 ملم، ولكن الديامتر ديالها اللي غادي يدخل هنايا دونك سي 6. ريغارد ها انت راه شو شحال ديال الفرق. الو كو هادي عاطين معاها هاد لي زادابتاتور، ها هما تيمكن لها تدخل، ها انت ها هي دخلت. دونك كتحيد هذاك ديال 8 وكتركب هاد الكونيك، هاد الادابتاتور كونيك وكتزير عليه. دونك هذا بالنسبه افونتاج بالنسبه لهادي ديال هاد لا مارك هادي، سي ان انكونفينيون بالنسبه للماكيطه. الوغ علاش؟ يعني السبب علاش ماشي هاد الناس هادو راه ما تيعرفوش يصنعوا، ولكن هادي لا بويسونس ديالها يعني والله اعلم انها ما تيمكن لهاش، لان ملي تتغلظ لي فريز تيغلظوا بزاف، يعني سي لو كوبل تيتزاد، يعني ليفور سا فا دوموندي دو ليفور. يمكن هاد 500 واط ولا 530 واط الى انسيفيزون بالنسبه لهاد الميني ديفونسوز، على انها غدير لو طرافاي ديالها بو امبورط. بالنسبه لهادي دابا، بالنسبه لهادي يعني بالنسبه لي طرافو دو بريكولاج يعني صغار، مثلا هادشي راه صايباتو ماكيطه، هاد البيرسوز هادي، هاد ديفونسوز هادي، يعني بالنسبه لهاد لو طرافاي ماشي مشكل. ولكن بالنسبه لي غون طرافو غون سيرفاس، يعني عندك واحد الباب اللي غتخدم فيها واحد 3 السوايع وانت خدام، لان كاينين نقوش وزخارف اللي تياخذوا دي زور اي دي زور، يعني لا ماشين غادي تخدم واحد الوقت طويل، ويمكن يكون عندك يعني لا هوتور غيكون بزاف، يعني سافا دوموندي دو بويسونس. خصك تغلط لي فريز ديك الساعات غادي لي ديامتر ديالهم غادي يغلط، سو كيفاي لا بيرسون الا ما كانتش ماشي هي هذيك غادي تسخن. هذا هو علاش هادي ايزون ليميتي هاد لو ديامتر ديالها في 6.5، ولكن لي فريز في السوق يعني قلال شي شويه. دونك فيت اتونسيون اللي غادي ياخذ، يعني ملي تكون تاخذ تعزل يعني البيرسوز اللي غتستعملها ولا الديفونسوز ولا السبيندل، يعني ترد بالك لهاد المسائل هادو، تشوف لي فريز اللي يمكن يركبوا فيهم. الوغ قضيه اخرى، لافونتاج اللي عجبني صراحه في هذه هو هاد التبريد هذا، عندها الريح تيخرج لتحت، يعني ال ديغاج حتى البلاصه فين تكون تحفر، ال ديغاج داك لا بوسيير ودوك لي ديبغي اللي تيتجمعوا على لي فريز، يعني تتهم يعني، وفي نفس الوقت تتبرد لا فريز. الوغ بالنسبه للوجمون ديالهم هنايا البورت سبيندل
اللي هو هذا. اصلا هذه راه كنت ركبتها كما شفتوا تركب ديريكتومون هنايا ديريكتومون. دونك هاد لو سيبور ديال الالومنيوم، لو سيبور ديال الالومنيوم اللي صاوبت الي ادابتي بور ماكيتا. جي بونسي بانه غادي يعني غادي نلقى لي فريز، ولكن ما لقيتش لي فريز. دونك اضطريت على انني نصاوب ان ادابتاتور اللي هو هذا باش نركب، باش ممكن انني نركب حتى هاد البيرسوز هادي دغوا حتى هي نركبها هنايا. دونك هادو غادي يكونوا بحال هاد الشكل دي كوكي، بحال لي كوكي ديال الموتور. دونك هكذا. دونك هنايا كما شفتوا بالنسبه اللي غيصاوب هادو، دونك لو ديامتر اللي كدير هنايا لداخل سي لو ميم اللي خصك دير هو هذا، يعني يدخل ان جو ليبر هو هذا. من بعد تتقسم هذه، تتقسمها يعني تقريبا تيديكاج واحد 2 ديال المليم، يعني تتخلي لها فين تزير، نفس الشكل دابا بالنسبه لهذه، نفس الشكل بالنسبه هاد لو سيبور هذا. يعني راه تحفر في الاول راه كانت ان سول بياس، وتحفر هاد لو ديامتر، يعني هاد لو ترو هذا تحفر بارفيتمون سيركولير. من بعد تقطع بان فريزوز واحد ليسباس ديال 2 ملم، يعني تتخلي فين لو سيراج ديال هادي. لو سيراج بيان سور افيك هاد لي زيكرو هادو. من بعد غنصايبوا ليهم دي مانيفيل صغيورين هنايا باش ما نحاولوا على اننا تكون فاسيلمون. بالنسبه للالكتريسيتي دونك هادي، دونك قطعت البريزات ديالهم وتيركبوا هنايا. هذا شي شويه الا كنتو نتوما يعني دي زيليكتريسيان واللي نتوما اللي غتخدموا في هادشي، دونك لو طرافاي راه ماشي مشكل، لان الالكتريسيان تيعرف راسو شنو تيدير. ولكن بالنسبه لإون ماشين اللي غتبيعها او اللي غيخدم فيها كيلكان كي نو كوني با في الالكتريسيتي اللي ماشي الكتريسيان، ال فون ميو دير اون بريز هنايا تتركب فيه لا بريز وكتحيدها باش يكون هادشي بارفيتمون ايزولي حفاظا على السلامه. المهم هذا ما جد واستجد في هذا الموضوع. وآلة لاسينسي ان شاء الله راه غاديه الحمد لله. وهذه راه من بين لي طرافو اللي ريقلنا بها لو نيفو، يعني باش زدنا لو سيستيم دو نيفو اوتوماتيك اللي il récupère les défauts ديال لا طابل ولا لا سيرفاس. دونك هادشي ما جد واستجد. تحياتي ايها الاصدقاء، والى فيديو لاحق ان شاء الله. كان معكم صديقكم عطيلة العمراني، تحياتي.